عاشوراء في النهار النيت ولا الليله؟ خميس بالليل ياك؟ يوم الشعاله ديال عاشوراء. كل واحد اش كيقول للخوت، قطعي اليوم وديري النيه. لا اليوم لا كان غدا وبعدو صافي غدا نقطعو. غنضرب هاد البلاصه، دنيا كلها غنضربها، غنشدها. اويلي ما بقى عندك ما تقطعي انت، ها خليه ها. لا. خليه. والله حتى نقطع هاد البلاصة كلها غنضرب. ويلي. آه. واش لا. ندير؟ صافي هبالي. شنو دابا؟ شعري ملي نهار الليل، لا بالنهار، بالنهار ماشي بالليل. حرام عليك اللي قلتي لي بالليل اختي، اش بغيتي عندي؟ لا بالنهار، بالنهار قطعية وديريه. بالتمره. بالتمره كيفاش بالتمره اختي؟ شرحي لي. قال لك مزيان، شعر كيخلف وكي مزيان. قطعي غير les pointes، غير les pointes. قطعي. شنو هي بالتمره؟ علاش زعما تقطع شعرك؟ شنو كيقول لك اخويا؟ مزيان في عاشوراء ملي كتقطع الشعر كيخلف وزعما سنه. ليكم السحر الاسود، وراه خويا داكشي اللي كاين ابو درا، تيخدموا لينا السحر ديما. كانوا كيقطعوا الناس زمان الشعر في نهار الخميس، ياك آية؟ OK صافي نديرو الاول شهر دنيا. لي عينيك قالت كحلي. وسنة دابا الاول شهر. اختي نقطعو ندير. شعرك وكحلي. غدا نمشي نشري التمر، غدا نمشي لل supermarché. وقالت لك ديريه. ديري في تمره. قطعية ووزنيه بالذهب، عمري به كيفاش قطعية وزنيه بالذهب؟ ما فهمت والو اختي والله. كيفاش؟ ما فهمتش والله، ما فهمتك اختي. قطعية وديريه في تمره وغرسيها في محبق، هادي فهمتها. دنيا دخلي في شعرك شي خاتم ديال الذهب وعطية لشي حد يديرو يدوس. انا اللي يدي سخيه امازيغيه، انا قطع بيدي. ما كاينش شي واحد داير بيدو سخيه بحالي انا. يدي ماشي سخيه، انا متقوبه، انا اكثر وحده يدها متقوبه. انا ماشي سخيه، انا فوق السخاوه انا. انا كنرموه في البحر. انا اختي ما عندي، ما حداياش البحر، غندي لواحد الواد نلوحو في الواد. غدا نمشي نجيب. نقطع الراس ديما انا. بالعكس انا الناس كيبغيوني انا نقطع لهم شعرهم، كيبغيوني انا نبقى نقطع لهم. امين. لا ماشي خزعبيله تراما، هادشي كانوا كيديروه لنا شحال هادي، يعني داكشي ça fait partie والله ندير مزيان مزيان. واختي شوفي، خزعبيلات وبا خزعبيلات اختي، حنا في العادات ديالنا هادشي، كل واحد وعاداته، وزايد زايدها en plus اختي النية وصافي. الانسان اصلا الانسان مزيان يقطع يدو شعرو بيدو حسن، غير le problème حنا ما كنعرفوش نقطعو. انتي حليب، الله يحفظك ليا امازيغيه اختي، امين. oui. هادشي كبرنا معاه من جدودنا، الله يرحم لك الوالدين ميساء. النية وصافي. راه قلت لكم البارح، قلت لكم بأن النية أفضل من العمل. راه ملي كديروا النية في شي حاجة وعا خربيقة زربيقة وكتصدق، لأن النية ملي كتكون نيتكم ومن الخاطر ديالكم ومن قلبكم، ربي كيدير فيها الخير. Tout à fait. On coupe les pointes et on met dans la date et la plage. نزار تحياتي، ميرسي خويا السيمو. يا اختي دابا عاشوراء. قلت لك ملاك خلينا في الموضوع ديالنا، راه جا عندي واحد السيد درت mute. قلت لك ملاك، اصلا اليوم بلا ما نقول لك السحور، داكشي ديال السحور مبقيتش ال problème. راك عرفتي انا مع الصباح ما كنبغيش لي provoquer ني. ماشي شي حاجة خايبة. ما كنبغيش لي provoquer ني مع الصباح، خصوصا في هادشي ديال تقدري تضحكي معايا في اي حاجه. كيف كنقول لك انايا، كنقول لك غادي نجي غندير لك غنفعل لك، ولكن راه ما عمرني قلت لك انا غنزوجك. حسي بها، حسي بها شويه، جاتك عادية راه انا غتجيني عاديه. انا غير ضحكت معاك، ماشي قصدت شي حاجة ولا عندي نيه شي حاجه، غير تنضحك انا وياك، مولفه ديما كنضحك انا وياك في ال live، قصدت بها حتى شي حاجه. واش دابا المرأة تقول الراجل بغيت نزوجك، هو الراجل يقول للمرأة بغيت نزوجك؟ واش بنيتك كنزار؟ انا غير قلت واش لك. بنيتك كنزار؟ وخاصني نهضر معاه بهاد اللغة دنيا. الراجل غير اللي عنده قال واحد المراة نزوجك راه خاصو يتعلق من ترمتو. ما المراة اللي قالت الراجل نزوجك، حيت الراجل اصلا عند الشرع عاطيه اربعة. ودنيا ودنيا، واش انا كنخليها تمشي حتى للبحر عاد غنزوجها؟ هذا اللي غيتزوج بها راه غادي. وانا كنقول لك انا عطيتك غير المثل، يعني الراجل المراة تقول الراجل نزوجك عادي، من الراجل يقول للمراة نزوجك حتى علاقة. اخويا العزيز جاب الشي لشي واش تعرف دنيا، انا غير قلت لها تحس، قلت لها تخيليني انا قلت لا باش تحس، لا مقارنة، لا مقارنة باش تحس، لا مقارنة. المراة تقدر تضحك مع الراجل تقول له واش نزوجك، واش باغي تعاود الزواج، حيت اصلا الشرع عاطيكم اربعة، حنا اخويا الشرع عاطينا واحد. صراحة حنا كاع ما حدوا لينا باش تكون اربعة ولا خمسة ولا ستة، حنا كاع ما قالوا لنا. ال problème وقع من هاد النقطة هادي، ال problème وقع من هاد النقطة هادي، هادشي اللي كاين. ضحكات معايا واحد الضحك انا ما تقبلتوش، وقع انفجار. كنت تقبلته هي غنتقبلو حتى انا. ملي قلت لها مالكي ديوتيه، ما كانش عليها ترجع عليا الا كنتي انت ديوتي. كنت سكتات انا غنسكت، بما انها بدات الضحك تحمل العواقب ديالو. انا كنت ضحكت معاك مالك ودرتي فيا قمعتيني، غنتحمل العواقب ديالي. انت دفاعاتك النفسية ما سمحاتش ليك، درتي فيا وشمشتيني. نزار, tu n'as pas le courage, tu n'as pas le courage de me dire pardon, pardon مرتي. Tu n'as pas le courage. انت ديما كتخطئي في حقي وما كتجيش تقولي لي سمحي لي مراتي. Tu n'as pas le courage. OK, c'est pour ça. OK. انا j'ai le courage، قلتها لك ديما تنخطأ في حقك، تنجي عندك تنقول لك سمح لي راجلي. انت tu n'as pas le courage de me dire pardon مرتي، ما عندكش le courage، c'est difficile pour toi. Vision, OK. انت يا ملاك ملي كتهضري كديري est un produit pour le toyer amateur la cuisine، يعني ديك الفرونسي كتبغي زعما تهضري بالفرونسي، شنو زعما؟ Voilà هذا OK، ما تفوتيلوش OK, oui ou non. تهضر معايا دنيا بالفرونسي، سميتني ريكاردو انايا. Mais non, mais toi tu parles français quand même. Non, مشكل كنحلوه يعني بالعربية، نحلوه بالعربية. هذا المشكل يدار بالفرنسي ويتفك بالعربية، سمحوا لي. خصوصا هاد Non راه كتهضر صافي، راه مالك كتهضر بالفرنسي، راه غنسات راه كتهضر quand même ما شاء الله، راه quand même elle se débrouille. يعني الا مشات لواحد الدولة اللي كيهضروا بالفرنسي راه كتسلك راسها، راه pas besoin de moi. دابا ملي كنت كنمشي دنيا عند لطيفة ناري قلت سميتها، ملي كنت كنمشي عند اختي لفرنسا معاك ديما تنمشي، هادي صافي 5 ans ما بقيتش كنمشي عندها. كنت ديما في راس العام انا وقاسم كنمشيو عندها. Dès que تنمشي عندها مع ولادها كلهم كيهضروا français، هي كتهضر راجلها راك عارفه، كترجع ليا، كتبدا ترجع ليا الفرونسي. غير تنجي للطاليان تاني تنتكلخ. Dès que تنكون في l'entourage ديالهم تنبدا نشوف الهضرة لساني كيتسرح، كنبدا نهضر. عطيني 5 jours سيمانه كنبدا نهضر بها. هي الفهم كنفهمك، تهضري نفهم كلشي شنو كتقولي، ولكن صعيب باش نجاوبك. كاينين شي normal parce que ما تهضريش بها، ما كتستعمليهاش في حياتك مع اليومية. الطاليانيه تخربقت ليا، مع الطاليانيه مع جلست في الطاليان بزاف، انا جلست مده كبيرة. Donc ملي كنمشي عند اختي كترجع ليا، ملي كنرجع للطاليان تاني وندوز مده كتبدا تمشي ليا. Mais الا هضرتي نفهمك. دابا انت ملي كتمشي لفرنسا كتسرحي مع الفرنسا. كترجع ليا كلها، كترجع ليا. دابا انا ملي كنهضر مع شي طالياني لساني كيتسرح، داكشي سبحان الله العظيم كيكون في الدم. لا حول ولا قوة إلا بالله. هادشي علاش ضربنا الصباح، حنا يلا كنهضروا ضروري تثبتي وشدي الهيبة ديالك وديري راسك مقلقة باش الرجال ما يتصروش. المراة ملي كتقلق من الراجل خاصها واخا فيها الضحكة ما تضحكيش. شحال قدي نعلمك مالك واش نبقى حي ليك. انا ما فياش هذيك التسلقيط ديال زعما انت عارف راسك خطأتي في حقي. والله شي انت تخطاتي. عرفتي في حق، غلطتي في حقي، والله ما ولكن كنت انت راه قلت لك ما عندكش ال courage باش تقول لي سمحي لي، mais le fait انك اني انا نبين لك زعما هذيك زعما باش نتكبر عليك وداك الشيء، انا واحد الانسانة ما فياش هذوك القوالب اللي كيديروا فيه العيالات وخاصها تبين لك هكا وتعنف عليك وتخليك تتبعي اللور، ما فياش انا داك الشيء. انا عفويه، ما فياش داك الشيء. ياك ربيتيني تعيتي بهاد الطريقه، تقولي لي لا وخنزري فيا وما تبقيش تضحكي وهادي، ولكن هذاك شي حوايج فيا بلا ما نحس بيهم، ما فياش قوالب، فهمتي؟ قوالب ما فياش، je suis sincère. Je suis، سمعي دابا، سمعي. je suis سمعي. راه هادشي علاش ضربنا الصباح، انا كنهضر وانت كضحكي، وملي نهضر معاك سمعيني، ملي هذا كتقاطعني راه هذا ماشي ليا. راه طرشو البوني.